اهو كده يا بنات، بصوا انا كده خلصت الكميه، عملتها كلها اهو بالفلفل الاسمر والملح والكزبره. ودي الماده الدهنيه معايا الزبده. هبتدي بقى في الطاسه تكون سخنه طبعا، وايه، وهبتدي انزل بالماده الدهنيه. وبعد كده هوريكم تاني خطوه في التسويه، خليكم معايا. الماده الدهنيه اهي بتاعتنا كده، السمنه والزيت، علشان اللحمه هتشرب بقى من الايه، من الزبده الصفرا الجميله بتاعتنا. هبتدي انزل كده باللحمه، بسم الله، اهو كده زي ما انتم شايفين. والثوم بقى هقول لكم دلوقتي هعمل فيه ايه. الثوم كده ني، انزل بيه كده ني، هو هيدوب خالص من التسويه. انا مش عايزه ان انا احطه مفروم، لا انا عايزاه صحيح كده، هيدي طعم مختلف في الستيك بتاعنا. والحبهان برضو احطه كده صحيح. واللورا بصوا كده هي اتشوحت من جنب واحد، هبتدي ان انا هقلبها اهو كده، هقلبها كده. هبتدي بقى زي ما قلت لكم كده اقلبها على الجنب التاني علشان يتشوح كده معايا الثوم واللورا والحبهان اهو. انا كده قلبت اللحمه، هبتدي اعمل ايه، هسيبها تتشوح برضو. هبتدي انزل عليها بمقدار ميه بس تكون سخنه، واغطي عليها واتابعها كل شويه. درجه الحراره طبعا تكون متوسطه مش عاليه قوي عشان تستوي معايا. انا دلوقتي هسيبها كده تتلسع، وقبل ما اديها الميه هوريكم شكلها عامل ازاي. زي ما انتم شايفين كده، بصوا اللحمه خدت معايا لون اهو، واللورا والثوم داب خالص. الثوم اهو، هبتدي انزل بميه سخنه بس كده. هسيبها بقى كده من 4 دقايق ل5 دقايق، وكل شويه ابتدي ان انا اقلبها على الجنبين علشان تستوي معايا. لو الميه نشفت واحتاجت ميه تاني وهي لسه ما استوتش اديها ميه تاني، بس اهم حاجه الميه تكون سخنه. تمام، هغطيها بقى واسيبها زي ما قلت لكم من 4 ل5 دقايق. وده الشكل النهائي للحم الستيك بتاعنا الجميل اللذيذ. طريقه سهله جدا جدا ومبسطه. وعامله معاه سلطه كول سلو، طبعا انا عاملاها لكم قبل كده في فيديو لوحده بالف هنا وشفا. حابه بس اوريكم السوا بتاعها. بصوا كده اهو، بسم الله، بصوا السوا قطعت معايا على طول اهي، اهو كده بسم الله. بصوا اللحمه جميله جدا ومستويه مستويه خالص اهي. بصوا القلب بتاع اللحمه من جوه بسم الله ما شاء الله مستويه جدا جدا. والطعم بقى مش قادره اقول لكم عليه، جميل اهو. هدوقها بقى معاكم، بصراحه تحفه جدا جدا وتستاهل التجربه. ان شاء الله باذن الله وصفتي دي تعجبكم. ويا جماعة طعمها جميل جدا، دقت طعمها تحفة تحفة تحفة. متشكره ليكم لمتابعتكم. كنت معاكم زينب محمود من مطبخ حلو حادق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.